Bonjour les amis, j'espère que vous allez tous bien. الموضوع ديال اليوم غيكون تتمة الموضوع ديال الاسم او لا لو نون. لو نون اللي قلنا عليه انه c'est un mot qui désigne une personne, un animal ou un objet. كلمة تتعرف لنا بشي شخص، حيوان او لا بشي شيء. مثال كلمة رجل، un homme. Un homme c'est un mot qui désigne une personne، هي كلمة مرتبطة بشخص. إلا خديت كلمة ليون، لو ليون، فهي كلمة مرتبطة بحيوان أسد. أما إذا تكلمت على الباب أو باب فهي كلمة مرتبطة بشيء، c'est un mot qui désigne un objet. هذا من جهة. من جهة تانية قلنا بأن لو نون il peut être sujet، un sujet يعني يقدر يكون فاعل، COD complément d'objet direct أو لا مفعول به، COI complément d'objet indirect، ويقدر يلعب الدور ديال لانيكسيون أو ما يسمى بالإضافة، المضاف والمضاف إليه. مثال ابن المدير، ابن مضاف، المدير مضاف إليه، وكلاهما أسماء. alors الدرس ديال اليوم غيحدد لينا أو لا غيقسم لنا لو نون إلى جزئين، كاين لو نون كومان وكاين لو نون بروبر. لو نون كومان هو الاسم المشترك، ولو نون بروبر هو الاسم الخاص. بمعنى أنه مثلا nous avons 3 commerçants، عندنا 3 ديال لي كوميرسون. لو نون كومان entre les 3 أو الاسم المشترك ما بين الثلاثة هو كلمة تاجر، كوميرسون، تاجر. يعني تاجر كلمة مشتركة أو لا ما يسمى بلو نون كومان. أما إذا خديت كل تاجر على حدة فإني غنلقى هذا اسمه مثلا أحمد، وذلك محمد، وذاك وسيم. alors أحمد، محمد ووسيم ce sont des noms propres، يعني أسماء خاصة بالمعنيين بالأمر، يعني الأسماء ديال ماليهم، ولكن الكلمة المشتركة بيناتهم هي كلمة تاجر. alors من بين القواعد ديال لو نون كومان أنه أولا تيكون مرفوق بلو ديتيرمينون. لو ديتيرمينون اللي قلنا أنه واحد الكلمة صغيرة، c'est un petit mot qui se situe toujours devant le nom، اللي تيكون دائما بلاسي ولا قدام الاسم. هاد لو ديتيرمينون اللي تيبين لي على أنه الاسم اللي تنتكلم عليه واش مفرد أو لا جمع، مذكر أو مؤنث، نكرة أو لا معرفة. مثال un garçon ولد. يعني تتقول لي بأنني تنتكلم على مذكر مفرد واسم نكرة، ولد. أما إذا تكلمت على لو garçon فإني تنتكلم على المذكر المفرد المعرفة. voilà. وحاجة تانية أنه من القواعد ولا من خصائص لو نون كومان أنه تكتب دائما بلا مينيسكول. الكتابة في اللغة الفرنسية تتنقسم إلى قسمين، إما أنها تكون بكتابة صغيرة أو لا الحروف تكونوا مكتوبين بطريقة صغيرة أو لا تكونوا مكتوبين أو ماجيسكول، يعني بأحرف كبيرة الحجم. وأنه لو نون كومان دائما تتكتب بلا مينيسكول، اللهم إذا كان الجملة تبتدئ بكلمة مشتركة أو لا بلو نون كومان، فإننا تنطبقوا القاعدة الفرنسية اللي تتقول لنا أنه لا phrase commence toujours par la majuscule، دائما تبتدئ بلا ماجيسكول أو لا بكتابة كبيرة، يعني الحرف الأول من الكلمة تتكون بحجم كبير. لهذا فاش يكون عندنا لو نون كومان في أول الجملة فإني تنكتب الحرف الأول من الكلمة بكتابة كبيرة أو لا تنكتبها بلا ماجيسكول. Le nom commun قلنا est souvent accompagné d'un déterminant، دائما تيكون مرفوق بلو ديتيرمينون دائما، يعني فاش نقولوا souvent يعني في أغلب الأحيان. il commence par une minuscule، تيبدا بكتابة صغيرة. exemple le commerçant
التاجر لا فلور الوردة. لو مو كوميرسون هو هذا. اول حرف من الكلمه هو حرف سي، كتبته او مينيسكول. لا فلور اول حرف هو لو اف، كتبته او مينيسكول اوسي، حيث كلمه مشتركه يعني تنقولوا وردة، وتاجر كلمه مشتركه ايضا يعني تنلقاو بزاف ديال التجار. اما بالنسبه لو ولا هما اللي قلنا عليهم لي ديتيرمينون الكلمات اللي تيكونوا قدام الاسم اللي تيبين لنا واش مذكر ولا مؤنث، كما هاد ليكزامبل لو مذكر ولا مؤنث. بالنسبه لو نون كومون prend une majuscule quand il est en tête de phrase. quand il est en tête de phrase يعني فاش يكون في اول الجمله، فان الحرف الاول تنكتبو en majuscule واخا يكون un nom commun. مثلا exemple chat et chien ne s'entendent pas. donc chat كلمة قط سي كتبتها en majuscule حيث جاياني في أول الجملة. أما إذا كانت في الوسط أو يعني في الأخير تنكتبها en minuscule. Le nom commun permet de désigner une personne. يعني le nom commun أو الاسم المشترك يعني تعبرنا على شي شخص، تنتكلموا على شي شخص. مثلا بنت، كلمة بنت هو اسم مشترك وتعبرنا على شخص. إذا تكلمت على قط أنشا تنتكلم على حيوان. أما إذا تكلمت على une table أو لا طاولة فإني تنتكلم على un objet concret ولا شيء ملموس. une montagne جبل، جبل. هاد الكلمة ديال جبل هو اسم مشترك، c'est un nom commun. بالنسبة لا نوسيون ابستريت يعني الأحاسيس، أي حاجة محسوسة بحال لامور، لانكيتود، الحب، القلق، هم أسماء. هذا اسم لامور اسم، ولكن اسم مشاعر أو لا أحاسيس. لانكيتود كذلك. أما بالنسبة للنون بروبر فهو العكس. لو بروبر هو اسم خاص يعني تيكون معني بالشخص أو لا بالشيء، تيكون نادرا ما تيكون مرفوق بلو ديتيرمينون، ودائما تيبدا لنا بلا ماجيسكول، سواء كان الكلمة اللي تنتكلموا عليها في أول أو لا في وسط أو لا في آخر الكلام. مثلا كلمة ديال مدينة une ville هي كلمة مشتركة، c'est un nom commun. علاش؟ حنا بزاف ديال لي فيل، عندنا بزاف ديال المدن. ولكن إذا تكلمت على باري، باري هي مدينة فرنسية، ما عندناش جوج ديال باري، عندنا باري وحده، مدينة وحده، يعني اسم خاص، c'est un nom propre. donc كتبتو بلا ماجيسكول أو الحرف الأول ديال باري، الكلمه ديال باري كتبتها ولا غنكتبها دائما بلا ماجيسكول، سواء كانت في اول في وسط ولا في اخر الكلام. الين اسم مؤنث او لا اسم انثى، دونك كتبتو بلا ماجيسكول، الاش كتبتها بلا ماجيسكول. بحال كلمه عائشه، عائشه اسم خاص، سي ان نون بروبر. علاش؟ لانه اسم خاص بالشخص. دونك عائشة نكتب لو أ en ماجيسكول. غومارك اتونسيون، كاين دائما استثناءات، اي قاعده عندها استثناء. كما قلت لكم لو نون بروبر ما تيكونش ولا نادرا ما تيكون مرفوق بلو ديتيرمينون لانه تيكون معرف نفسه بنفسه. لكن كاين في بعض الاحيان كاين اسماء دول دي بيي ولا دي ريجيون، مناطق ولا جهات، دي مونتاني اسماء ديال الجبال او لا اسماء شعوب، تيحتموا علينا اننا نستعملوا لو ديتيرمينون. لكن القاعده تتبقى هي اول حرف من الكلمه تيتكتب بلا ماجيسكول. l'Allemagne او لا المانيا هي دوله، والسميه ديال دوله اسم مشترك لان عندنا بزاف ديال الدول. ولكن كلمه المانيا هو اسم خاص، un nom c'est un nom propre. وتيحتم هذا الاسم هذا تيحتم علينا انه يكون عندنا ان ديتيرمينون اللي هو ال apostrophe، ولكن
دائما تنكتب لو A en majuscule. La même chose pour les Allemands. Les Allemands هما الألمانيين أو الشعب الألماني. عندنا لي هو لو ديتيرمينون اللي تيقولي بانني تنتكلم على تيبيلي انني تنتكلم على بزاف ديال الناس او الجمع لي زالمون. لي كتبتها اون مينيسكول لكن لو ا دائما تنكتبو اون ماجيسكول. il faut faire attention لحقاش كاينين عندنا دي زادجيكتيف اللي ما تنكتبوهمش بلا ماجيسكول. كيفاش لي زادجيكتيف؟ كنت شرحت لكم شنو هو لادجيكتيف وقلت لكم هو واحد الكلمه اللي تجي تتوصف لنا الاسم او تعطينا معلومات اكثر على الاسم. مثلا تكلمنا على المانيا، ولكن الا قلت مثلا جام سيت فيل الماند، انا تنبغي هاد المدينه الالمانيه، يعني انا تنوصف المدينه بانه مدينه المانيا. المانيا هنايا جايه لنا ادجيكتيف، لا هي تتكلم على ألمانيا كدولة ولا أنها تتكتب على تتكلم على لي زالمان، على الشعب الألماني، ولكن تنقول هذه المدينة الألمانية. الألمانية هو وصف لهذه المدينة، سي ان ادجيكتيف، دونك ما تنكتبوش en majuscule. je retiens. علاش خصني نعقل على أنه le nom commun. Un nom commun est généralement accompagné d'un déterminant et ne prend pas de majuscule. يعني un nom commun دائما ولا بصفة عامة تكون مفوق بلو déterminant اللي هما le, la, les, un, une, des وكاينين بزاف منهم، وإن شاء الله غيكون الدرس إن شاء الله ديال لو déterminant غيكون عما قريب. et لو نون كومون ما تياخذناش لو ماجيسكول لا ماجيسكول عفوا، وما يعني ما تنكتبوش الحرف الاول ديالو، ما تنكتبوش بلا ماجيسكول، اللهم اذا كان في اول الجمله. تنطبقوا القاعده كما ما قلنا. بالنسبه لو نون كومون ديزيني دي بيرسون تيتكلم لنا او مرتبط باسماء مثلا اشخاص، بنت، رجل، ولد، امراه، طفل. هادو اسماء تعبرنا او لا تعرفونا على اشخاص. دي زانيمو قط، كلب، سلحفاة اكسيتيرا، هادو اسماء حيوانات. بالنسبه لي زوبجي كونكري قلنا بانهم الاشياء الملموسه، اما لي نوسيون ابستريت هما الاحاسيس والمشاعر، الاشياء المحسوسه. بالنسبه لو نون بروبر il commence toujours par la majuscule، دائما تنبداوه بلا ماجيسكول، سواء كان اول في وسط ولا في اخر الكلام، وتيكون ما تيكونش دائما il n'est pas toujours accompagné d'un déterminant، يعني ما تيكونش دائما مرفوق بلو déterminant. و لا ميم شوز حتى هو تيعرفنا على انسان، تيتكلم لنا على شي انسان او لا بشي حيوان او لا بشي شي مكان بشكل خاص. مثلا شخص كما قلنا احمد، حيوان مثلا شي اسم عطيته لشي قط، عطيت شي اسم القط تنعيط له بهاد السميه ديالو اللي عطيتها له. ولا مثلا فاش نتكلم على لا فرانس، لا فرانس هي دوله وي، مي فاش نقول لا فرانس فهي هاد الاسم هذا خاص بالدوله الفرنسيه. دونك لا فرانس c'est un nom propre وتنكتب لو اف en majuscule، ولو انني عندي ال ا اللي هي لو ديتيرمينون، لو اف دائما تنكتبها en majuscule. تنتمنى انه هذا الدرس ينال الاعجاب ديالكم وانكم تفهموا الفرق ما بين لو نون كومون و لو نون بروبر. et à la prochaine ان شاء الله.